السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديده ووصفه جديده كيف العاده. الوصفه ديال اليوم هي لي بول دينيرجي او لا كويرات الطاقه اللي كتحتوي على مكونات غنيه يعني بالفيتامينات وبكل ما كيحتاجه الجسم، وخاصه الوليدات لانه بزاف من هاد المواد هادي ما كيبغيوش ياكلوها لنا الا عطيناها لهم بوحدهم. دونك هاد الوصفه هادي تخلينا اننا نمزجوها لهم كلها وعلى شكل حلوى او على شكل بونبون، شيء اللي كيسهل علينا اننا نعطيوها لهم وانهم يستافدوا من هاد الاطعمه كامله. اذا المكون الرئيسي ديال هاد لي بول دينيرجي هو التمر. انا هنا عندي التمر والشريحه بجوج، دونك خديتهم هنا فورتهم. دونك عادي شويه د الماء في الكسكاس، شويه د الماء وفورتهم. عاد من بعد دابا غادي نقيهم، غنحيد لهم داك العظم وهذا اللي كيكون هنا الفوق ديال التمر، وغادي نزيد معاهم اللوز كاع. دونك بالنسبه للوز وكاع فغادي نطحنهم وغادي نضيفهم. وهنا انا عندي هذا الدقيق الشعير غادي نحمرو حتى هو وغادي نضيفو معاهم. وهذا اللي كتشوفوا هذا العدس الاحمر، هذا العدس هذا حتى هو عنده فوائد كثيره وغني حتى هو بالمعادن وبالفيتامينات. دونك كيتعتبر واحد مصدر للطاقه اللي مزيان بزاف. ودونك حتى هو كيف قلت لكم غادي نحمرو شي شويه في المقله وغادي نطحنو وغادي نخلطو معاهم. انا كنعقل ملي كنت صغيره واحد المره كان عندي واحد المشكل ديال فقر الدم. عرفتوا ملي كنكونوا صغار يعني ما كناكلوش مزيان، ما كناكلوش الخضره، ما كناكلوش لي فروي كاملين، ما كناكلوش الحوت. وكان عندي هاد لو بروبليم هذا حيت ما كنتش كناكل. وانا جو مرابيل بيان لي ماما كانت خدات هاد العدس هذا وكانت طحناتو، يعني حمراتو طحناتو ولا على شكل دقيق، وكانت الصباح كدير لي واحد المعيقه هكا صغيره كل صباح في كاس ديال ياغورت وكنت كناكلو. والحمد لله زعما داك المشكل عندي ما طولش، هو كنت كناخذ الدواء اون باراليل وكنت متبعه زعما مع الطبيب ديالي، ولكن حتى هو حتى هو نفعني. المهم خليكم معايا باش نشوفوا باقي المكونات. انا كيف كتشوفوا خديت الدقيق د الشعير غادي نحمرو شي شويه فوق البوطه، درتو هنا في واحد المقله تكون ما كتلصقش، وغادي نحرك بهذا العود. والعافيه خاصها فريمون تكون مهيله سينو غادي تحرق، وخصنا ما نوقفوش من التحرك دغيا كيتحمر. دونك عافيه مهيله ونبقاو كنحركو هكا شي شويش حتى كياخذ هذا اللون مذهب. عطات عندي واحد الريحه بحال ديال السلو. صافي دابا كيف كتشوفوا ها هو اللون ديالو تبدل ولا مذهب، يعني كيبان لكم راه تحمر. كيف قلت لكم غير ردوا البال ما يتحرقش حيت سينو غادي يعطيكم واحد المذاق ديال المروه. دابا من بعد ما حيدنا ديك الشريحه والتمر، من بعد ما حيدنا لهم داك العلفه وداك العظم ديالهم، مهم انا حاولت باش نعجنهم مزيان باش يتخلطوا. ودابا زدت عليهم داك الدقيق ديال العدس اللي طحنت والدقيق ديال الشعير واللوز كاع مطحونين، وغادي نحاول دابا نخلط المقادير كاملين. دابا كيف كتشوفوا انا كملت الكويراس ديالي وما هادو، ومن بعد غادي نفندهم. فهنا عندي الكاكاو، هنا عندي لافوان اولا الخرطان حمرته حتى هو شي شويه في المقله بنفس الطريقه، وهنا عندي اللوز وكاع مطحونين بودر. غادي نفند فيهم هاد الكويرات هادو. وانتم راه كيبقى لكم الاختيار، يعني هادشي اللي درت انا راه يعني ماشي قاعده. القاعده يعني المكون الرئيسي بلوتو هو التمر. كاين كاع اللي ما كيديرش حتى الشريحه ما كيديرهاش، دونك كيبقى المكون الرئيسي هو التمر، وكزيدوا عليه اللي بغيتو. ممكن تزيد عليه زنجلان،
ممكن تزيد عليه ممكن تزيدوا عليه اي مكون يعني بالنسبه لكم كيعجبكم، اولا كتشوفوا باللي فيه واحد القيمه مضافه. دونك كيبقى لكم الاختيار. حتى بالنسبه باش كتفند، يعني ممكن دوزهم في زنجلان، ممكن دوزهم في الزريعه، ممكن ديرهم في يعني في اي حاجه هي متوفره عندكم. فكيف كنقول لكم دائما اي وصفه خديتوها يعني بصفه عامه يعني ماشي بالضروره انك كتطبقها هي 100%. تبع المراحل بيان سور باش تنجح لك الوصفه. ولكن بالنسبه للمكونات فاحنا ضروري كنبدلوا شي حاجه باش كدير ديك اللمسه ديالك على حسب الذوق ديالك وعلى حسب داكشي اللي كيعجبك. انا شخصيا يعني هادشي اللي كندير دائما فاش كنشوف واحد الوصفه، يعني كنشوف مكونات اللي ما يمكنليش نستغنى عليهم، ومن بعد يعني كنشوف اشنو متوفر عندي واشنو كيعجبني واشنو ممكن ياكلوا وليداتي لو وجدت ليهم، وكنحاول ندير واحد التخليطه اللي تكون خاصه بيا. دونك طولت عليكم في الهضره، دابا غادي ندوز نفند هادو ونوريكم الشكل النهائي. لي بول دينيرجي ديالي ها هما كملوا كيف كتشوفوا. انا حطيتهم في هاد الطبيسيل هذا، دخلتهم للثلاجه، كتخليوهم شي شويش حتى كيشدوا راسهم، وعاد من بعد كديرهم في اون بواط اللي كتدخل للثلاجه غير الفوق ماشي الفريكو، وكتخليوهم فهما ما كيخسروا ما والو لانه التمر سبق له تبخر. دونك كيبقاو كتعطيوهم للوليدات اولا للكبار، فهما كيف قلنا دي بول دينيرجي، يعني كيعطيو واحد الطاقه النهار كامل. وكيف قلت لكم ممكن ديروهم بطريقتكم، ممكن تزيدوا لهم اي حاجه كتعجبكم اولا اي حاجه كتوفر عندكم. انا خدمت بداكشي اللي عندي حاليا، وكنتمنى تجربوهم، والى اللقاء في الفيديو المقبل ان شاء الله.